قاعد هم من تبين عالية صروحنا ظاهرين نحن زي شمس المقيلي وضوحنا قواس الدنيا كان جات تاري ما بتلوحنا وما بنتراجع ان بقي جملة نعدم روحنا مشاهد ومتابع مراء البادية عبابك وهلا بيك رمضان كريم عليكم تصوموا وتفطروا على خير ينعاد علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات حلقة جديدة من أمراء البادية في حضرة ضيوف جديدين وغوالي حبابك أخونا عبد والسالم وحبابك أخونا عثمان المصطفى وحبابك عبد حبابك أخوي محمد الطيب بذكر لك التحية والتحية لمشاهدي برنامج أمراء البادية أمراء البادية وتصوم وتفطر على خير الله يديك العافية وحبابكم ألف الله يديك العافية حبابك مليار حباب اللي مواسير موية الخير بل وصم الفعلكم في الأمام مو خلف حبابكم بطلاق ويمين وداخل حلف حبابك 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 وعثمان مصطفى حبابك الله يا حمد الطيب وحباب متابعين أمراء البادية تصوموا وتفطروا على خير الله يديك العافية وحبابك عبد والسالم وفي قول العرب يقول العرب كل زول معاه ظروفه وصفكم مخجل النمى المتيني ظروفه يا البيتكم دوام باللم عامر ضيوف ونحن اخوان والاخو ما انقطع معروف حبابه لي اخوان اي شكرهم عندي واجب حقه شيال تقايل لا الرخو لا بق طب النشم اللي بينشل للعطاش بسق ديل من نسلهم يا اخي صاحبك نق يا سلام أخواني اللي بشوفهم في المحن كقامة ديدان عركة الوعر القميص ظلام الحيل نمي قلت فيهم بالفعل مضرامة زي نسج القطن من جوا أبيض وخام يا سلام قسم في الراس ويات اللي بقى شايل في الميادين كاس الحدب اللي عليهم سرغناي ما داس بعز مروبة بكل انفعال وحماس يا سلام أخواني اللي بيركزوا الصف ويعدلوا ميلوا في الراس كرنة اليوم اللي بصهل انخيلوا اي جودهم ديما في الحبوبات موفر كيلو والبتمادة لعروضهم قسم واويل والله واويل سريع النهمة أي. ما بيتباطوا لي ضيف الهجيح شبوا النور النصاطوا اللي الفرقة ما يخفر كوكلة وزاطوا ديلا جرارق اليوم البعيض محاط طيبين عشرة حد ما تجيهم أي. ما بينكنش منك وليك صروا وجيهم أي. ديلا العزة ديلا الفرحة للراجيهم قول محتاج واسكت تاني ما تناجيهم يا السلام ديلا مقانعة دعجة سبيبهم واحد اي بعزوك ان بقيت في الدنيا ما مرتاح الله يبعزوك اخواني اللي بحبوا القوه جد بالصح تماسح قيفه يوم يبقى الامر ما متاح الله يتماسح قيفه كثير لفيت معاهم في مقدود ما فانوا للاخ والرفيق والجار قسم ما خانوا ديل في الوطن شامخين وما بينهانوا واللي قاصدن في حضوكم بيطلعوا جانب الله اللي قاصدن في حضوكم ديل اليوم تزغرت عزه فيك بينبهلوا بجوكم تلبين ست ست وما بينبهلوا ما خاوي اللي بيفزعوك هو وجماعته واهله واخوان عزهم فوق راسي ما بينجهلوا يا سلام سلام خاوي رجال ايه وخط اليوم تحرب ينزلقوا مثل اخواني ديل ما ظن نهايه الطريق ايه قول لي في المحاصات قال بيصعب فوق واجه اخواني مره موكا شارقع حلو ابشر الله خاوي الليك بينصط ايه مستكين لسوالفك اخط البي وراك نكتاته بالظن تالفك تالفك الزولم بقيت في رايي بيمشي يخالفك ابعد منه ما تديه فرصه يوالفك اي والله خاوي كفه كان صقعت بترمي جبال حفيده في المعارك فرح مشبال الله يفرح مشبال احذر ثم احذر قوه المحتل عداوته معك بتصهر يوم يروح المال بالحيل يمين القوه تستاهل رجال مو جلده والله تستاهل والحقاها بركز كان سبيدر علق والله بركز ما تقول لي فلان جخاخ وجن سكله بصل القوه للنشم المكوك بتطلب ابشر ايام اخوان لي في محن الوكر ما برايو اي في الواجبات بيقوموا سويه ما بتنايم هاي دل مقجحات فينا اللي بقسم ياي واليوم اللي بفرزوب الرجال المضايب يا سلام ثابتين في الشدايد وعزهم معروف ايه عقولهم واعيه ما بتوصف قيمها حروف ايه خاوي الجود ناحت في الاراضي جروف وخط اللي بنفجر يوم تجيك ظروف ديل لعزهم عزوه بقول حباب حباب اتمنيتهم اخوان لي وربنا جاب يا سلام يوم تكفرن الزعم ويبرموا شنافهم عندي فجاتهم الروم بخيولها تهاب قوي ابشر أبشر بالخير والله إن بقي جاسم الروم بخير
خير الأصحاب. والله نعم الأخوان نعم الوصايا. فيا يا عثمان مصطفى بقول مو هون البليج من الخصيم بس، ومو هون المرمد لا الظهر ما حس، مو هون والله هون اللي الرفيق قطرة ومحاية ومسدودا كان حرن بهين ما بيكس. قوي والله أبشر. وما تخز الرفيق لو مرة جات محتاج أبقاله السند وأبقاله عمة وتاج. يا سلام. أصل الدنيا بتوريك ذو الإنتاج والبسع الرجال ما ظنتها نحتاج. والله ما ظنتها نحتاج. ما تخز الرفيق ساحة المصايب تبقى كل المر بمر إلا المواقف تبقى. بالحيل. خيول الحركة اللي أخوك جات مستبقى عوزها نجيدة خليها اللي بتبقى التبقى. والله عوزها نجيدة وخليها اللي بتبقى التبقى. حقيقة الدنيا بتوريك رجال يا صالح فيها الشين بيكون في الكون تقايل صالح. بالحيل. فيها رفيق خداع نوع البدور لمصالح والنوع اللي بيكون لعدو قديم ومصالح. خاوي الحنتحر أعداه ستبع التزل وخط المال فوق الفارغ ساهد بزله. رفيقك نقي من طنت الأصالة وعزله والدايرك سند في الحارة أوعى تخزله أوعى تخزله. مواخف الدنيا بتوري اللي فيه الطيب هي. وخزل الخوة ليقولة رفيق شي الطيب. الحيل. جرح الخوة بالهينة رفيق ما بطيب والحر في المثل قالوا الكبار ما بخيب. ما بخيب والله. طبع الدنيا بتوريك طباع الناس. الحيل. والسواي حقيقة عبده مو الناس. مو الناس. العزب التواضع ما هما الوجناس والدائرة النعيم ما بتبع الخناس. الله ينهاي. فاني الدنيا خربان كل زينا فيها تبسم لك وكي تضحك تجوص صافيها. اي بالحيل. نفسك نظفها ومن الحرام صفيها عيش بعزة والكلمة تقولها وفيها الحيل. فيك يا دنيا فيك يا دنيا لقيت المخاصم جار ولقيت نوع رجالا للمحن بالجارو. فيك يا دنيا لقيت فيك يا دنيا خاين الخوة جير حجار ولقيت نوع رجالا للمحن بالجارو. ايه. ايضا فيك نوع للمساكين جار ولقيت دام الدنيا فانية والعمر محدود نعيش بعزة شان عز المسائير أسود. عشان عز المسائير أسود. أي غرك نعيمة وظلها الممدود عملك بس معاك والباقي باكل الدود عملك بس معاك والباقي حق الدود. يا سلام. الله حقيقة عملك بس معاك والباقي حق الدود. الله إن شاء الله يا أخي دائما دائما نلاقي في الدنيا الطيبين وقوالي وما ينتج مننا للناس الغيرنا إلا السمح الجميل. ويا عبده بيقول العاطل العاطل مهنته الفاقة واخبار غيره. صح. والمرمي التفيه ترتيبه دائما زيرو. المنتبه اصلا دنيا فاكك سيره قلنا وقالوا وين بتفوت يا هم مصير. النصايح احذر من رفيقا ليك خير ما بجيب ومقلو الفايدة إنسان كل شخص نعيب. يا البدنا شمال أو رجاك يخيب ولو تقبل نصيحة أخوي أحسن سيب. الله أحسن سيب والله. سيب المنه ما بتتعوض إلا الشينة خد صف التباعد ابقى بينك وبينه. الما بدل جبل الهم وجمرات عين ديوس ابن فتلة فعايله جت مها زينة زينة فعايل المن تب ما جاب سوجة لا حرس الفريق لا تبع البيروجة ود الخطف من القيف وبلبع موجه بيمشي مع الدروب الصاح وبيخط العوجه. أيوة. عوجه فعايل اللي الواجبه ما منشبح. أيوة. تفيها مغالته لا بحب الصلاه ولا بسبح. هاي سند العفه صاحبك ليك كان ما بربي حخط الدروب ولا تمقرب عليه ولا تصبح. هاي صبح على الشاي الحموله كتفه. أيوة. بالفاكن وقحته وكان وقع بتحتفه. أيوة. لو ما في اللي بخرب بلسانه ونتفه سمح الخوه بيكبر كل ما يزيد عطفه. عطفك خلوا لإخوانك قدر ما تزيد منه بتستفيد إلا السعوب ما تريد. نهاية. نعلنه إحرس ديك بعاشر ميدو لو تنصح له 2000 مرة قول ما تفيد. نهاية والله. فيد اللي بنصحك بالزين والشين بعد يوم تحتاج لسندك وين سند لك ساعده. ساعد. أحذر منه لفاف الكلام لا تقعد وقص معاه ناشف بالكذب ما توعد. نهاية. واعد اللي بيحفظ السر خوتك لازم أمور الفارغة والحواليها زيد حازمها. أخط البرازيل قبيل تيوت هازمها دل فوق بيته تلقى نسيبته مو عازم. رفق قلبي فزعك يوم في قبار هيعج.
بحل كرب المآسي الخلى بصرك لج اثنين له نحر بحر سلاحك وقيت سعوه بالحلة واللي عرضك عقب دج الشقي أصله مقلو المال ونفسه دنية أحذر منه كل ما يوم بيجيك بجنية الشقي أصله مقلو المال ونفسه دنية أحذر منه كل ما يوم بيجيك بجنية أعزل حين تصادق في الرجال منية شوف النفس عن باقي الشهاوي وغنية شايف نفسه ما بروق ليك مهما الدودر للخير منه ببعيد بيك أعنى الما تغير لا ظروف لا شيك سلطة عزيمته ينبقى ماله مقدار كيك رفقك زيه ما بتلاقي كان مدد زح سلطة عزيمته ينبقى ماله مقدار كيك رفقك زيه ما بتلاقي كان مدد زحل أو جبته بيه معراقي نصيحة دل عناوين للي بيقول مش شاقي أقبل بتجيك يا هو الأمر للباقي يا اخي الله يديك العافية يا اخي والله مبدع بحقه حقيقة يا عثمان مصطفى الزول ده ما بقى لنا تب لكن كمان انا وياك نمشينا عليه دربا كدي وهو بيجي ورانا فبقول لا رنة بتصني ولا رسالة تطمن وظن ايامي وقع في الوطا وما سمن وحاتك يا سهامك في الشرايين زم لا هل بشاير فرحتك لا عم طيب علي هيجك حالي خيالك زارني فوق عز المنام صحالي منك روعك كابوس بالشعر او حالي وحروفي البكتمين هن اللي بعكس حالي يا سلام روعة منها الروح بالمواجع باتت كانت منية الماضي وعقب قد فاتت اللي قلبي بالهم والمواجع شاتت سبحت لي وجع وذكرى جواي ماتت هاي حليل الماضي وايامي اللي قضيتها معاكي كانت روعه يا روعه الجميل محياكي والله كانت روعه يا روعه من عرستي يا الزبي الخليف مرعاكي بقت الدنيا ظالمه وانت ماكي ياكي زمان انا بنتي الفي جوا قلبي مكانتك عشنا ايام سعيده وخاليه من جبخانتك من عرستي الفي جوا في باقه سخانتك لا تهنيت لا جات البتك في الخانتك قايتة روعة فوق تعذيبي ما بقيتي كم في الدنيا ليه جرحين نشف نقيتي مالك بالهموم فوق العذاب وقيتي مالك بالزواج قلب الرهيف شقيتي مالك باقي فوق الدنيا يود دكاني ومالك فوق جروحي ما نشف ما نشف حكاني مالك باقي فوق الدنيا يود دكاني مالك فوق جرحي ما نشف حكاني مالك يا معيون عكس اللي يام فكاني مالك مالك باقي مالك باقي مالك باقي فوق الدنيا يود دكاني ومالك فوق جروحي ما برد حكاني مالك بالهموم دون البشر شاكاني مالك يا معيون عكس اللي ينفكاني ما هماكي قلبي في الدواخل طرحك ولا هماك جرحي كان مسبب فرحك ما هماك يا اللي الغير ازداد مرحك ليش جرحت قلبا اصله يوم ما جرحك اصله يوم ما جرحك ما استعملت فير يا روعة بتروجتي ولا تلومت فوق حق جارة او عوجتي ما سويت شيء اللي فرغ يوم روجتي كانت صدمة يوم قالوا لي اتزوجتي كانت صدمة يوم قالوا لي اتزوجتي كويس زمان ما قلت غيرك ما في له مكان زمان ما قلت بعدك ما في اي امان زمان ما قلت غيرك حاشا لي حرمان وليش الليله اصبح بالوجع عثمان وجع انضقت منك قبل ما انضاق وهم جاني بعدك للدواخل عاق ليش خاطاني ليش فوق جمرك الحراق ويتبدل صفاي عكره ومزاجك راق مزاجك راك حلال وبقيتي وتهنى بك وانا تهنيت بالوجع وما اسي عذابك وين عهدك زمان يا مني قافل بابك اتزوجت غيري عشت باقي شبابك يا سلام زمان يا الوالدك اصلا للضعيف ما حوج كنت لطيفة شخصك لي يوم ما عوج زمان يا ديما نظمك بالسماحة ما توج ما قلتي لغيرك حاشا ما بتزوج الله اتزوجت غيري وتمليت سعادة اتزوجت هما للمواجع عادة زمان أنا كنت نفسك ساعي لي سعادة بعضك ضقت هم اللي أصبح
عاد طنبورك عزف وتر السعادة عزف لك قلبا كان بريدك يا سميحة نزف لك عثمان الزمان كالك حنان وغرف لك قلب كان مآسي من الحروف وسرف لك يا سلام. هل يا روعة للغيرة عطرك فاح وهل يا روعة محصود ريدنا بالجد راح أنا يا روعة ساعات فيك عريسك صح قلت إن شاء الله حلما لا لا ما يكون صح لكن وقع صح عيشي سعيدة في الدنيا يا من روعة عيشي سعيدة يا ليك الأوامر طوعة ما تشيلي لي هم ما تقولي مجروح أو عي أنت تهني خلي لي السهر يا روعة أنت تهني خلي لي السهر يا روعة يا الله الكلام هذا ذكرني أخوك كباشي محمد علي عباس له التحية من خلال أمراء الوادي بقول ما وعدتيني ما يكون بيننا زم وخلاف وما قلت ليك من جور الليالي بخاف ما قلت لي خاتاك في محل شفاف وما قلت لي كان يداس الزمن بنشاف يا عبد سالم بيقول يا تومر رزين باقي الحلل كيفين كيفين وقاطع الطلة هاتفك في الحلم ما برين أنا الخلاني طول الليل بنين وبإنقس الأيام وجهوة قلبك الما بحين الزاجراني بيريته ومطلع روحي اي قل لي نفسي ما تشقي وراها الضحي فعلا الريدة كان بربح زيدها طموحي حقك من فراق ناس ليلة لسه تنوح اسمها قلت عذرا الفرز مو جايز ينفع على التواضع بالكلام من يقايس كان بلقاها في اخر العمر يا فايز ان ادوني من حور الجنان ما عايز بس عايزة بالحلال حرمة وأكون زوجيها ممزوجة التواضع والصراحة وجيها أي. من الفوق أبيات شعري بتوجيها يمديت زحل عهد البنيت وأجيها يا سلام أجيها مع المنام وطفش مع صحيها وتمارالة في البدر السطع محيها وقتلت مشاعري وناكرة ما تحييها فيها يلمن البعد الممات يحييها والله فيها يلمن البعد الممات يحييها يحييها المشاعر ليها كان رادت لي في عمق الظلام ناجيت ما ردت لي رقم جراحي بشي تاني ما فادت لي لبحور المهالك والغرق قادت لي يا سلام قالت لي المواجع والظروف جابرالي قلت لها كيف وقالت لي الايام سابرالي غير ما انه بسيف العيون كابرالي اتاكدت فيه ودلحت شابرالي شابرالي القدم بالصمت ما يفوت حده اي وبقمر من عبير طيبها البفوح بينده من الصوت زي وترسقيت في يده خلي الضاع ديل المات ما بينعدوا ما بينعدوا عشاقك قدر ما يقلوا طيبك زعفران نفسك دعاش نحلوا يا الخنجر لحازك يا الباجه بشلوا منك قلب خارط لي مسامر بلو عانقة بالكلام تبخل علي ميرادة أرجع للصمود تديني نظرات حادة لون اللونها ما بيحتاج إضافة مادة شن تشبه بلالة مع البيج في السادة ليك بدوزن النم الحريف وبشوت دربك للمهالك وفيه شلو بموت اي والله الموج اللي بدفر الباخره ريحة الحوت وفرقك منه اصعب يا البراط مكتوت وكتب سم لمغرورة الحي الرباني بحس غيرها هزول في الدنيا ما حباني تواضع روع رقم الاستحم عاتباني ما بنكر جميلها السمحة لو تاباني تاباني لها الحق لاننا زول مجلة حشوم وشينا وجق زعل منها تقول بالقبيل انشك ما بريده فينا رلا تشعل بك الله ان شاء الله السلام مساهر ليها تعبان والمنام ما بجيني عاشك قصب عن نيل جرعتني الكين امشي وحدثها وترفض تقول ما تجيني انا ظنيت ذي اليم القبيل راجين اي والله راجين الهلاك فوق دربهم ما قداري اي انا مفتكر فرحا ولي موكب ساري ساري هوسا في اواخر الليل بجيني جباري ما بطفش براز زايد الالم فيه ساري اي والله يساري ان شاء الله وصبري الصبر من يمم سوادق قلة قلة سناح تنضاك قلب من خلق ما انزل شلت عطنت في بحر السعد ما مبلة لا تحية ممكن نسأل الملكة ولزومنا إجابة ما تحتاج كثير وقفة وكلام ونجابة يا ما ضبت في ريدك جنون جنون وصبابة وليش ترضي لي عيش بعد المسرة كآبة ما بيقعد عليه قد مصطفى عثمان الزول ده قناك القبيل زايد الكلام اللي قاله ده ظنيته ساقوق عليه دربا ما حبابه
لكن معاك المساحة تقول الشيء اللي بيعجبك بس. يال حيرتي أوصاف الغنى ومونتاجي عدم الراحة منك والسهر إنتاجي. أي. حياك حماك إنك لحرص تحتاجي ثم صبحت ملك وفي الدواخل تاجي. يا سلام. عليك قريني بيسمح الوصف دناي وفيك سمحت مبدع وشاعر قناي. ليك اخدت بودي للوجع بناي وعندك انت والده للرقاب حناي. الله اكبر عوي. جميله وزاهيه ريفيه التواضع لابسك سيف العفه هيلك يا مضفاير خافسك. شاذه وناطر ربنا بالمحاسن دافسك فوق الكون فريده ولم ارى البيت نفسك. فوق الكون فريده ولم ارى البيت نفسك. يا قلبي العفه قلبك يا مسماح شك انت الثانيه بعد معيصة قاطع الشك. كويس. طايع المولى قلبك بالحرام ما انحك وبرضه الاولى في السمحات عليك الرك. يا سلام. عفيفه ونادره ثابت بالادب بنيانه خلقت ربي جاتنا مكحلات عيانه. كويس. الما قالوا لبسه شبشي من عريانه من البيت بتطلع الا كان عيانه. بتبادي وبتسكن في الجزيرة يصول نايرة خدمة عزل من قريش محصولة. الريدتها بي وصلت هواي موصولة ضامرتها فتقول من الوسط مفصولة. عليها السمحة بتلب اليتامى كفيل كل ما يجيني طيف الدمعة تف بتسيل. للمعبارة الفارغات غنى وتمثيل فوق الكون فريدة ولم أرى على مسيل. الفلوم منافس للسباي خد عطر المانيا فاها وديسها ليها مخده. كل ما طراها المنشوكة حيلين هدى بحس بهم وجع وقلبتك كان قد بحس بهم وجع قلبتك كان قد. اصل كله دار اقول لك شيء دربهن والغنى عليها والخراب الحاصل عليهم فارق وتب. لكن كده يا وسالم نخليك براحتك تقول شنو. ونحن على خواتيم الحلقه. والله خلينا حي. تفضل حي. والله التحيه لكل مشاهدي برنامج امراء الباديه. حبابك التحيه لك. والناس دي قلت افرسهم كثيرين خلاص. الله يديك العافيه. لكن لهم التحيه جميعا والتحيه ل جميع مشاهدي امراء الباديه والوطن الحبيب داخل وخارج الوطن الحبيب. الله يديك العافيه لك التحيه. يلا نسمع. نسمع حاجه كده ختاميه. قال عرفت رجال كتار في الواجبة ما بتآن ثم عرفت واحدين أجلهم ما بان عرفت اللي يحموش شيل الضعايف دانو والبتراخ وديل يا ريت ما كان كان. والله والبتراخ وديل يا ريت ما كان كان. عرفت اليوم صهي الغر النحاس ما رازو حدبا راشوا ضعف الدور بالجود فازوا. فازوا والله. عرفت القلبه انشال هم الوطن وانجاز زعم ومدرعين الفرغة ما بينحاز. يا سلام. عرفت منه جود الكرم ما قلت لا در فيكم قاسي ما بينزل. نهائي. عرفت منه جود الكرم ما قلت لا در فيكم قاسي ما بينزل. اي. عرفت القصة على الهاي يضع عنهن ودلت اجل فيها دامس الليل مهضل متلة. يا سلام. عرفت فيهن النواي صاحبي بعز جريق عركة اليوم المدافع برزو. ايوه ابكفل بشق راس البلاي وجزو كان دزيت جبل. ود العزاز ما تدزو. يا سلام. عرفت الما سلك دربت فيها مشاب وارس جود وعزا من طفوله نشاب. اي والله. عرفت الما بنتك ومالي يتفشاو ودود كركر بشق الزول يدعشاو. الله يدود كركر. عرفت اليوم عرفت اليوم تجيك الحاره ما بتخبو. دي راح لكم التحيه ان شاء الله. بيقول مقانع ستره للضامر الرموشة مناجل وزاعه وفز عليه خبر الصحاري العاجل. الخلا سمتة يا عاشق خدود ونواجل وكان مغضوب قروشك ما بتوقيك راجل حمل ممهولة في القدلي وتمش مساندي وسياط سلطة زي نابل فرنسا وغاندي قولي العاجب روح وقال رقبته معاندي ما بنتلاقى يوم ربطة بشريط فنلاندي عثمان. التحية لكل متابعي عمر البادية داخل وخارج الوطن الحبيب. والتحية من هنا عبر شباب مقصة كاملة اللي هم التحية بدون فرصة. عندي رفاقة
بتبقوا سوية للواجبات بيقوموا شفاقة. أي. ديل اليدهم في الفارغة ما دفاقة، ديل نفسهم لكل ضعيف رفاقة. أي والله. أكابر ديل بل فيهم تعال أحكي لك. بفرجوا الهم ويوم واجبك رفيق بجيلك. كان خاصمتهم في الزايلة الله وكيلك، يا من يبقى فيهم بالشقاوة بكيلك. صناديدا بفرج كربة المحتاج. أي. وستارين عروض ذل للمواقف تاج. في الدنيا مصايب كل يوم بينتاج، كان عندك مثلهم تاني ما محتاج. رفاقة ربي بيته بالكرم حازمهم، يسمى الذكر هيلهم دون شكك لازمهم. ديل الما رجع ضحك الخصيم هازمهم، بيجوك بياتي في الواجبات برات عازمهم. رفاقة ما حصل فيه الرفيق قشاني، ديل دركتي يوم الحارة تتغشاني. ديل الديمة رافعين في الكواكب، شاني بيه الدم برشل باللبن. رشاني بيه الدم برشل باللبن رشاني. يا سلام صاحبك عجل بيتمعين ونقوا نقاوة، وما كل المهندم في الرجال بتخاوة. أحذر من ترى كل شقاوة وجرح الأقربين بهين ما بالدعوة. أنا أخواني فوق وصف النمور كمل قصيدي وحبري، وأخوان أخوان نحن لما تلفاش توازن الليبري. ما شرط أن نكون دهاوة وسياد خبري، جبنا أخوان وتلاب تنبراهم تبري. اشترك في الغزل. أيوة. قال نادرة البحير. أيوة. وصفها الرسام يقوتها الروب وتتمايح مع النسام. أيوة. في الظلمة بلمح فاطر البسام، سهم عيناها في علق الضماير سام. عن سلمى حرس ديرته وترك لين جوع، وعاشقه وازر السقدة وسوانه جوع. المضروبة للحياة تاني صعب ورجوع، ومنها زولك أبو حجيل بنوم بيجوع. الله منها زولك أبو حجيل بنوم بيجوع. النجف الموالف الصي ونقاع شربك تواتن علي اثنين مآسك وكربك. طمعان إن نريدك واستكين في قربك، إلا شرار عيونك لي بوضح حربك. أيوة. البلياني بالريد وابتلت بغناها قبل الملوك ملككة، يا الله صم بقناها. أيوة الله. حفي التجازة بمشوش البهبر ودناها، ولا عمياقة بنسف للشق البعناها. أيوة الله. الله ادها عاشقا من حمل ما بين، وهدت وجع قلبي وبشات نجين. شدت ماها شكاكة وقلبها بظن دين، ضبحوك ضبح قدام ما بيطحن. مرة يا الهدل السبيب اكتافك، تتل المشية تتل وكتل تشافك. أيه. التوب فيك هيب وما حقن ردافك، تقول في الدنيا ما خلقت جميل أخلافك. تقول في الدنيا ما خلقت جميل أخلافك. بدايتك قين نهايتك زي نهاية الطاها، ألفك جاية بعد القين دال تالتاها. الجهل الدوام جمرتها أنا الباطاها، أعطيتها النظم ربي الجمال أحطاها. يا سلام. قلوبنا الضاعن، أنت الملكة والجايات خلافك ضاعن. أيوة. ما دام بالجمال فت البنيات صاعن، مفروض الجواهر تاني ما ينباعن. نهاية. رتفة محق التوب والسبيب ليك دامك، ملك الجيل وبنو تحوى ديل خدامك. يا العاشقك مبشر بالهلاك وعدامك، خلفك عتمة الليل والدمار قدامك. الله يخلفك عتمة الليل والدمار قدامك. يا المين قمتي واسعاتي ام ربش، هدامك فاطرك وفرت الفج السحاب قدامك. يا اللي بتطكش بالليل والنهار خدامك، صحيتا سمحة محتشمة وحالات هندامك. جمالك شذة صوت الصاج عداك انغامك، ضميرك رق وجمرك بق وعالي مقامك. يل قفلت في دور السماح رغامك، جوا قلوبنا فجرا يا مربش القامك. ردفة محق التوب والسبيب ما يلبك، عودك سيسبان شتل السمار نيلبك. يل قفرك دوام شايل النهار قيلبك، عاشقك داكو بالشوق والغنى تهيلبك. عاشقك داكو بالشوق والغنى تهيلبك. هديته عشان صرت صباح النجم، عديته ريدا في سواد حدق العيون، خطيته أصبح ذكرى بيسمح الغوافي، نعيته أصبح ذكرى بيسمح الغوافي.
نعيت مشاهد ومتابع عمراء البادية داخل وخارج الوطن الحبيب لك التحية والتقدير والاحترام. وكنا في حلقة جميلة جدا في حضرة ناس غنائين وجميلين، أخونا عبد والسالم وأخونا عثمان والمصطفى، حتى نلتقي في حلقة أخرى من برنامج عمراء البادية. أستودعكم الذي لا تضيع ودائعه، ودمتم في أمان الله. Thank you.